رزقنا الوعي لنكون مع العدل والحرية ولا نكون مع الظلم والطغيان. والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم أكبر داع إلى العدالة وأكبر معلن على الحرب على الظلم. ونقول الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نخاطب إخواننا في تونس نقول ما قمتم به ليس مجرد إنقاذ لشعب من طاغية أو تخليصه من ظلم، هذا الذي قمتم به هو إنقاذ للعرب جميعا من العار وتصديق لشاعركم الأول إذ الشعب يوما أراد الحياة. تعلمون طال أمد الطغاة في بلادنا في بلاد العرب جميعا، طال أمد الطغاة على كراسي الحكم حتى ظن الناس أن حكم الطغاة وغياب الشعوب هو قدرها، وأن العرب أبدا لم يكونوا كالفرنسيين الذين أسقطوا رئيس السادس عشر، ولا كالإيرانيين الذين أسقطوا الشاه، ولا كالاندونيسيين الذين أسقطوا سوهارتو، ولا كالرومانيين الذين أسقطوا شاوسسكو. أما العرب فقدرهم أن يتداولهم طاغية إثر طاغية، يزول طاغية فيخلفه طاغية. قدرهم أن يتلاعب بهم الأقوياء، يتلاعبون بهم وبدينهم وبأوطانهم وبهويتهم وبكرامتهم وبأموالهم وبأراضيهم. هكذا ظن العرب، هكذا ظنوا قدرهم. جاءت هبتكم إخواننا هناك، جاءت هبة الأخوة في تونس لتعيد لنا ثقتنا بأنفسنا، تقنعنا أننا نحن أهل العزة والكرامة، نحن أهل التوق للحرية، نحن أهل السعي للعدل. جاءت هذه الهبة لتخبرنا أن قدرنا الحقيقي ليس الذل والهوان ولا الرضا بالظلم والطغيان، قدرنا هو لفظ الظلم، محاربة الفساد، مقارعة الاستبداد. أخوتنا نحن مدينون لكم، مدينون لكم ليس على مجرد أن نبارك لكم بالنصر، نحن مدينون لكم على هذه الروح التي سرت في جسد العرب جميعا، مدينون لكم على هذه الثقة التي استرجعناها لأنفسنا، مدينون لكم على الخيال الذي حولتموه إلى حقيقة، على المستحيل الذي جعلتموه ممكنا. أقمتم الحج علينا، أقمتم الحج على غيرنا بكل اقتدار. لم يعد أمام الشعوب العرب، كل شعوب العرب لم يعد أمامهم معاذير. طاغيتكم باعتراف الجميع هو الأقوى، هو الأخطر، هو الأخبث، هو الأشطر. طاغيتكم هو الأقوى والأخطر والأخبث والأشطر. رغم ذلك أزلتموه بصدوركم العارية، تلقيتم رصاص جلاديه بصدوركم العارية. وسواعدكم المجردة ليس هناك سلاح ولا حتى عصي واجهتم بها هراوات كلابه، بل رصاصة الحي. لئن كانت إزالة هذا الخبيث اللكع على أيديكم قد تمت بكل تلك الجدارة وبذلك الصبر والإصرار والمصابرة والتضحية خلال شهر واحد، فإن إزالة غيره من الطغاة قطعا ستكون أهون وأيسر. والكرة في مرمانا، الكرة في ملعبنا، ولا عذر لنا بعد ذلك. وأمام هذا التطوير لنجاحكم يا أخوتنا، وأمام هذا التقدير لصمودكم والاحترام لصبركم وتضحيتكم، أمام ذلك كله نقف بكل خجل وانكسار، نقف أمامكم بكل حياء، ونحن نرى طغاتنا يستضيفون طاغيتكم الذي هرب بأيديكم. نعترف أن ما قام به طغاتنا إنما هو عار تلطخت به بلادنا، نعترف أننا نتحمل جزءا من المسؤولية. لماذا؟ لأننا لم نعمل ما يكفي لأن نخيف طغاتنا من إيواء طاغيتكم الفار. لم يحصل هذا العار إلا سعيا حثيثا من طرفنا لأن نزيل هؤلاء الطغاة مثل ما أزلتم أنتم طاغيتكم، ونمكنكم أنتم من هذا المجرم لتقرروا مصيره. أما أنت يا شعب الحرمين، أما أنتم يا أهلنا في بلاد الجزيرة، هذا يومكم، هذه ساعتكم، وهذه فرصتكم. أثبت لكم الإخوان في تونس تهافت المخذلين وكذب المزورين، تبين لكم أن الطاغية مهما أعد من وسائل القمع فالعزيمة والتضحية والإصرار والصدق أقوى من ذلك كله. وإذا كان طغاة بلاد الحرمين ليسوا إلا تلاميذ لطاغية تونس، فما الذي يمنعكم من التحرك؟ هما الذي يردعكم عن هبة عظيمة أعظم وأخطر من تحرك إخواننا في تونس. قد حانت لكم الفرصة، فأرونا من أنفسكم قوة وهبوا لإنقاذ بلادكم من هؤلاء الطغاة. أنا لن أطيل في هذه الليلة لأننا نريد أن نسمع من إخواننا
الذين أصروا علينا أن يكون البث مباشر في هذه الليلة، ولكنني أقول أولئك الذين تحدثوا عن الشرعية وتحدثوا عن البديل وتحدثوا عن الفتنة وتحدثوا عن الفوضى قد والحمد لله أسكتكم إخواننا في تونس. قد قضى إخواننا في تونس هكذا بالمثل الحي في الشوارع وعلى مرأى من الكاميرات، وخلال أيام قليلة قد قضوا على كل هذا الجدل الفارغ. ومرة أخرى أقول أولئك الذين أتعبونا بكثرة ترداد من آوى محدثا في الحديث الصحيح في مسلم، ويحتجون به على طالبان حينما آوت أسامة بن لادن، ويحتجون به على من يؤوي أحد أفراد القاعدة في بلاد الحرمين، ويكررونها في المساجد ويكررونها في المدارس ويكررونها في الإعلام، ويصدح بها كل داعية من الدعاة المحسوبين على الدولة، ويرد بها كثير ممن يسمون من المشايخ. ها قد آوى ولي أمركم أعظم وأخطر محدث في التاريخ الحديث، استاذه في الظلم والطغيان. ها هو يؤوى على بعد 70 ميلا من بلاد الحرم، على بعد 70 ميلا من الكعبة المشرفة. لم يؤوى في الرياض ولم يؤوى في الشرقية ولم يؤوى في بلاد الخليج، بل أوى على مقربة من الكعبة المشرفة. ومن هو الذي لم يقتل فردا واحدا بل قتل شعبا كاملا، وآذى المسلمين على مدى عقدين كاملين، وحارب الحجاب وحارب الدعوة ولم يسمح للشباب بالصلاة. فكيف يؤوى هذا المجرم في بلاد الحرمين وأنتم ترددون في مساجدكم وفي مدارسكم وفي إعلامكم وعلى لسان مشايخكم من المفتي إلى أصغر داعية ترددون لعن الله من آوى محدثا؟ فهل تكونوا أنتم أعظم الملعونين يا من تسمون ولاة أمر بلاد الحرمين؟ وهل يقبل أولئك الذين رددوا ذلك الحديث، هل يقبلون أن يطبقوا هذا الحديث عليكم فتستحقون اللعنة بصفتكم قد آويتم هذا المحدث؟ وأما أولئك الذين يقولون مهما كان الإنسان فمن طبع العرب أن يستقبلوا الضيف، نقول الله أكبر سبحان الله. يسلم من يأوي إلى الحرم من إخواننا المسلمين من الصالحين والطيبين المسلمين بحجة الجهاد، الذين يؤون إلى الحرم نفسه وليس إلى جزيرة العرب، إلى نفس المسجد الحرام، يسلمون إلى بلاد الطغاة إلى مصر وتونس نفسها، وأنتم تعلمون ذلك، وتعتبرون هذا المجرم عادة وكرم عربي أصيل. استغفر الله العظيم. على كل حال نعتذر مرة أخرى لإخواننا في تونس، ونثبت ما قلناه في الشريط الإخباري. نحن سبقنا الأخبار وقلنا أن الحكومة السعودية قد عرضت على ابن علي أنها ستستضيفه لشدة المودة والحب والعشق الذي بينه وبين نايف بن عبد العزيز، وفعلا تحقق هذا الأمر، وحطت الطائرة في جدة وتمت استضافته كرئيس دولة. لم يتم استضافته كشخص مطرود من بلده أو مطارد أو هارب، ليس مطرودا بل هاربا مطاردا مطلوبا للعدالة في بلده. لم يتم استقباله كذلك، بل استقبل كرئيس، وصدر البيان من الديوان الملكي على هذا الأساس، على أساس أنه رئيس ولا يزال رئيس، مع أنه قد خلع وأعلن بيان خلعه وإقصائه. فهذا التصرف من قبل نايف بن عبد العزيز ومن قبل إخوانه واستضافته في بلادنا لم يأتي من فراغ، بل أتى بتنسيق وترتيب. ولو لاحظتم الإعلان الأول الذي صدر مما يسمى بالوزير الأول الغنوشي في تونس لرأيتم تناغما في الموقف. الحكومة السعودية تعتبره رئيسا، والغنوشي يقول يضع احتمالا لعودته إلى تونس. لماذا؟ كان يراد، والحمد لله لم تنتهي الخطة، وأخواننا هناك في تونس قضوا عليها خلال أقل من 24 ساعة. كانت الخطة أن تدب الفوضى والفتنة في البلد حتى يترحم الناس على بن علي ويتمنون عودته من خلال هذه الميليشيا التي تركها تعيث في الأرض فسادا. وكان يفترض أن ينفق عليها من المال السعودي وتخدم من قبل
الإعلام السعودي، ولو تابعتم القناة العربية لرأيتم حجم الحديث عن الفوضى والفتنة والقتل والمشاكل التي دبت في تونس. لو تابعتم العربية إلى ساعة قليلة وهي تتحدث عن الفوضى العارمة التي انتشرت في تونس حتى تؤدي غرضين. الغرض الأول أن تخوف التونسيين من هذه الفوضى وتجعلهم لا يثقون في مستقبل البلد بعد طرد هذا الطاغية، والغرض الثاني أن لا تقلدهم الشعوب الأخرى حتى لا تصيبها الفوضى والفتنة. فطاغية مجرم ظالم قتال سجان يزعمون أنه يحافظ على الأمن أولى من فتنة وفوضى لا يعرف فيها من القاتل ومن المقتول. لكن أخواننا في تونس والحمد لله أفسدوا هذه الخطة في أقل من 24 ساعة، وكانوا على مستوى الحدث وعلى مستوى المسؤولية وتضافروا وتعاونوا فيما بين أنفسهم ومع الجيش حتى قضوا على ذلك.